فقد ورد سؤال أن مجموعة من الأطفال السوريين في بعض ولايات أمريكا معروضون على العوائل الأمريكية، فيسأل بعض إخواننا المسلمين هناك أن الذي يتبناهم تنسب هؤلاء الأولاد إليه ويحملون اسمه، فهل لنا أن نتبنى هؤلاء علما أننا إن لم نعمل على تبنيهم فإن مآلهم الكفر فيتبناهم الكفار؟ فالجواب، أسأل الله التوفيق للصواب، أن الشريعة جاءت لتحصيل وتحقيق المصالح وتكميلها ودرء المفاسد وتقليلها، والمصلحة الخالصة في وقت الغربة وفي مكان الغربة عزيزة أو عديمة. أنت أمام مصالح ومفاسد. المفسدة أن تقع في المحذور الذي أمر الله تعالى، قال ادعوهم لآبائهم، أن تنسب إليك ما ليس لك. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعن الله من انتسب إلى غير أبيه أو إلى غير مولاه. وأمام أيضا مفسدة أخرى، وهي أن يصبح هؤلاء الأولاد نصارى وأن ينسلخوا عن الإسلام وآباؤهم مسلمون، وهذه ضريبة الاستعجال، وهذا من كيد الكفار للمسلمين. فبلا شك أن مفسدة الانتساب لغير الأب أهون بكثير من مفسدة أن يضيع الأولاد وأن يصبحوا كفارا. فالواجب على المسلمين هناك في تلك الولاية وجوبا كفائيا أن يحافظوا على هؤلاء الأطفال كما يحافظون على أبدانهم، يحافظون على أديانهم وعلى معتقدهم، وأن يبقى نور التوحيد في قلوبهم، وأن لا يتسلل إليهم ظلمات التثليث والشرك بالله عز وجل، وهذا نجس ورجس في قلب العبد. فالواجب على المسلمين هناك، والواجب يتعين على من تتعين عليه يعني القضايا الكلية التي تخص المسلمين، كتحديد أوقات الصلوات وأوقات الصيام من المراكز الإسلامية المعروفة الكبيرة أو من الأفراد المعروفين. الواجب عليهم أن يتبنوا قضية هؤلاء، والواجب عليهم أن يحثوا الناس وأن يرغبوا الناس وأن يبينوا لهم أن هذا واجب كفائي عليكم، والواجب أن نحافظ على هؤلاء الأولاد مع مراعاة أمرين. الأمر الأول أن هؤلاء يعرفون أنهم ليسوا أبناء لكم. الأولاد الصغار هؤلاء لما يكبرون يعرفون أنكم يعني متبنون وصنعنا هذا معكم لأن الله فرض علينا هذا. والواجب على الأبناء فيما بعد أن يكون لهم نصيب من البر لهؤلاء، لكن هم ليسوا أبناء ولا يأخذون أحكام الأبناء من حيث الميراث وما شابه. هذا الأمر الأول. فمن يتبنى يبين، فحينئذ نكون قد حققنا دفعنا المفسدة الكبرى بالمفسدة الصغرى، وهذه المفسدة الصغرى أجرينا بعض الأحكام التي تقلل من شأنها والتي لا تؤثر في التغيير والتبديل في أحكام الله جل في علاه. والأمر الآخر في مثل هذه الصور كنا نقول يعني افتراضا
والآن يا للأسف والقلب يتقطع حسرة وأسى على ما يجري مع المسلمين، مع أبناء المسلمين. الآن نقول ذلك واقعا. في مثل هذا يجري أحكام رضاعة الكبير. فإذا تبنيتم، نقول للعائلة التي تتبنى ذكرا فينبغي أن يكون هذا الذكر محرما على الزوجة، على زوجة من يتبناه، وعلى البنات كذلك. فالزوجة تجعل مثلا أختها ترضع هذا الولد حتى تصبح هذه الزوجة خالة، إذا كانت هي لا تستطيع أن ترضع. إذا كانت هي مرضع فبها ونعمت، فبها ونعمت. فيصبح هذا الولد ولله الحمد والمنة، أو البنت يصبح ابنا لها، ولا يكون هنالك حرج لما يكبر ويعرف عورات النساء. فإذا كانت الأم غير مرضعة وكان هنالك ذكر يريدون أن يتبنوا ذكرا فترضع مثلا الخالة، تصبح هذه البنت خالة. وكذلك إذا كانت أنثى فالمهم الوالد الذي يتبناها، يعني الرجل الذي يتبناها، فلترضعه مثلا أخته ليصبح خالا لها، وهكذا. ولهذه التفاصيل كل حالة على حسب الميسور، كل يسأل على حسب الميسور، لكن لابد من مراعاة كبر هؤلاء الذكور والإناث الذين تتبناهم هذه العوائل، حتى لما يصبحوا يعني يبقوا عيالا على غيرهم ولا يستقلون بتدبير شؤون أمرهم. مثل الولد العمره 16 سنة و17 سنة، هذا لا يستطيع أن يستقل وأن يعني يقاوم أعاصير الحياة، ولا سيما في تلك الديار. فلا بد من رعاية الكبير، أن يحيطه برعاية ونصيحة وتربية وتدبير. فهؤلاء حتى لا يقع الحرج الشرعي، فلا بد من مثل هذا الإجراء. وإن كنا ننكر ما جرى في الشام، إلا أن الذي حصل أمر وقد وقع. ودائما نقول لكم المنهي عنه شرعا ليس كالمعدوم حسا، ولا بد من يعني تبني هؤلاء. لا يتركون للكفار، لا يتركون للكفار، لا يتركون للكفار. ومن تركهم للكفار فالإثم عام على جميع من يستطيع أن يتبنى ولم يتبنى. أن يتركوه من يستطيع أن يتبنى ولم يتبنى فواجب كفائي. ما معنى الواجب الكفائي؟ إذا قام به البعض سقط عن الآخرين، وإذا لم يقوموا به آثم الجميع. ولذا بعض أهل العلم في بعض المسائل يقدمون الفروض الكفائية على الفروض العينية. من تعين عليه، من كان يستطيع، فبهذا التبني يرفع الإثم عن جميع المسلمين في تلك الولاية. هذا أمر واجب، ولا يجوز للمسلمين أن يقصروا فيه. وهذا لون من ألوان الولاية للمؤمنين فيما بينهم، ولون من ألوان البراء من الكفار. ألا أجعل هؤلاء الأولاد الصغار لا يأخذهم المسلمون الكفار فيصبحوا كفارا. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول فيما صح عنه في الصحيحين، يقول: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فللأبوين أثر، وللبيئة التي يتربى فيها الإنسان أثر على أن يصبح يهوديا، أو على أن يصبح نصرانيا، أو على أن يصبح مجوسيا. فالواجب علينا أن نحافظ على الفطرة الصحيحة التي فطر الله تعالى هؤلاء الصغار عليها، وألا نجعل غيرهم يعمل على تبديل فطرتهم. والله تعالى أعلم.